Catch a wave on us. Take a shot, make a friend, just enjoy the moment. I'm Luke Skywalking on these haters. Celebrate every day. Coucou les filles, j'espère que راكم ملاح. توحشتكم بزاف، على بالي بلي طولت عليكم. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo كنت déjà وعدتكم بها تاع mes tops favoris du moment. انا قلت لكم المرة اللي فاتت بلي la vidéo باش ما تجينيش طويلة قسمت هاد la vidéo en deux parties. La partie الاولى اللي هي درت mes tops favoris في الميك اب، واليوم راح ندير لكم top favoris du cosmétique. Bon، اللي ما شافتش la vidéo الاولى راح نخلي لك الرابط en barre d'infos هكا باش تروحي تشوفيها وباش تكوني على علم واش هما les tops favoris تاعي في الميك اب. واليوم راح ندير لكم ان شاء الله كما كنتو تشوفوا mes tops des tops en ce moment, les produits اللي عجبوني بزاف في ال cosmétique. Donc نخليكم تشوفوا la vidéo. قبل بصح نفكركم باش تضغطي على زر الاشتراك والجرس اسفل الفيديو باش يوصلك الجديد كي نحط des vidéos، ونخليكم مع la vidéo. Coucou les filles، وليت لكم من جديد. راح نبدو بسم الله في les tops favoris du moment تاع ال cosmétique. اول حاجة راح نحكي عليها bien sûr le visage، من بعد نروح le corps. Bon، le visage عندي هادو راح نبدي بها، c'est une vaseline pour la protection des lèvres من عند la marque Snonas. هادي vraiment نفعتني في الشتاء، elle hydrate très bien les lèvres. اللي عندها نسيم ولا قشور ولا جفاف الشفتين، vraiment magnifique. كنت هضرت عليها في la vidéo تاع ma routine lips، العناية بالشفتين، راح نحطها لكم en barre d'infos، اللي ما شفتهاش تروح تشوفها. Vraiment magnifique. Les prix تاع كاع les produits، باش ما نضيعش الوقت وما تجيش la vidéo طويلة، نخليهم لكم en barre d'infos. الحاجة الزوجه، هاد le sérum vraiment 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 بزاف شباب. ما عنديش بزاف ملي شريته، بصح كنت تشوفوا tellement نستعمله كل يوم في الليل. C'est bon، راه هنايا بزاف شباب، vraiment magnifique، hydrate très bien la peau. اللي عندك la peau sèche، go for it، بزاف شباب. راح نخليكم les prix تاعه bien sûr en barre d'infos. نفعني بزاف parce que راني مدخلاته في la routine skin care spécialement للشتا، ودرت déjà une vidéo على skin care، donc نحط لكم le lien تاع كاع les vidéos en barre d'infos هكا باش تروحوا تشوفوه. Ensuite عندي هاد le gommage et le masque vague d'éclat من عند la marque Elise. هذا c'est une tuerie، اذا لقيتوه غير روحوا شروه، vraiment بزاف شباب، surtout le gommage، احسن gommage لحد الان جربته. حاجة اللي عجبتني فيه riche en grains، يعني فيه les grains بزاف، donc يعطيك فرصة باش تقشري وجهك احسن خير من الاخرين. مخليته pour le moment، راني نديره deux fois trois fois par semaine بيه بالماسك تاعه. شاوي الحاجة اللي في الماسك تاعه يحرق شوية، خطره درته مو le gommage ماشي يحرق شوية، يحرق بزاف، ما نكذبش عليكم يحرق. Donc راني نخلي وقت بين ال gommage وال masque هكا باش ما يحرقنيش. Donc الا لقيتوهم شروهم. كاين je crois 4 couleurs، كاين bleu، كاين le rouge، وكاين le vert، وكاين هذا تاع l'avocat، je crois le rouge تاع l'abricot، وال vert تاع concombre، بصح ال bleu ما على باليش تاعش. L'essentiel لقيتوهم غير شروهم، vraiment magnifique. حتى ال gommage سيليما هذا mon coup de cœur، عجبني بزاف le gommage. Ensuite نقعدو في ال visage. هذا ما يخطينيش، ما يخطينيش، رفيق الدرب هذا ما يخطينيش، le seul savon liquide اللي يجي على وجهي، vraiment top des tops. وكنت déjà هدرت عليه mille fois مرارا وتكرارا في les vidéos تاعي. هذا هبال. Bon، mais شافوا الاقبال عليه طلعوا له في ال prix شوية وراه قليل شوية par rapport اللي كان. Donc هذا لقيتيه go for it، غير شريه غير شريه، top vraiment، ما نقدرش نستغنى عليه. Ensuite راح نهضر على هاد la crème démaquillante، كنت هضرت عليها في ma routine démaquillant. هذه هبال، صاي راني قريب نكملها حتى نزيد نهضر لكم عليها بالتفصيل في mes produits finis ان شاء الله. ما غاديش نديتاي فيها درك في les produits، في la vidéo ان شاء الله prochaine تاع mes produits finis راح نهضر عليها. هادي vraiment elle démaquille très très bien. هادي adressée surtout pour la peau sèche et la peau sensible، mais malheureusement ما عاودش لقيتها، راها قليله بزاف مع l'importation كاع راها قليله، en plus غالية شوية دير 90000. De toute façon راح نخليكم les prix كيما قلت لكم. موراها مور ما ندير la crème démaquillante. Donc كيما قلت لكم les filles، مور la crème démaquillante موراها نفوت ب l'eau micellaire هذه تاع Nivea، vraiment magnifique. كيما قلت لكم راني قريبه. راني قريبه نكملها. هذه pour la peau sèche et sensible. هذه elle démaquille très très bien, vraiment magnifique, بزاف شابه. كي نعاود نفوت موراها تزيد تقلع لي كاع الزوبيه اللي تبقى صافي الوجه très très bien, il démaquille super bien. Donc لقيتوه يشروه ما يديرش غالي. راح نخلي لكم les prix تاعه en barre d'infos. موراها عندي هاد, دوكا نروحو le corps. عندي هاد le gel intime Nivea. سيت plusieurs gels intimes, mais هذا vraiment Nivea Intimo, top des tops, غير شروه. موراها عندي هاد la crème dépilatoire من عند Veet sous la douche. هادي ما نستغناش عليها نهائيا. هدرت عليها في ma routine épilation, donc نحط لكم le lien تاعها en barre d'infos. كنت تشوفوا la plupart تاع les produits هادو كنت déjà درت عليهم في des vidéos سابقين. موراها عندي هذا صابون بلدي, هذا top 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 top. شوفوا, vraiment متوقعتهش يكون كيما هكا. ها كيفاش يجي من الداخل. هذا بزيت الارغان, ما تامنوش حقكم كيرطب le corps, vraiment magnifique, super, خاصه العرايس. غدي معاك زوج ولا ثلاثه غير كطري parce que ها انا les grains تاع الارغان, vraiment top des tops. هذا لقيتوه غير شروه, ما يديرش غالي بزاف و vrai efficace, وهذا غادي يولي ما يخطينيش. ونختم بهاد le gel douche من عند la marque Frisco. هذه ماركه محليه 100% algérien. هذا هبال هبال هبال. كان عندي تاع la vanille وكملته, راح نهضر عليه ان شاء الله ب détail وفي la vidéo تاع mes produits finis, راح نديرها لكم ان شاء الله المره الجايه, c'est promis. هذا تاع ال citron, قلت لكم تاع la vanille كملته, vraiment il est magnifique ورخيص باطل, ما يديرش même pas غالي ويشد. راكم تشوفوا انا هاد القرعه الزوج راني منصفتها. Donc هادو هما mes favoris du moment في ال cosmétique. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. راح نخليكم les prix تاع كاع هاد les produits en barre d'infos هكا باش تستفادوا منهم en cas où. ونقول لكم تهلاو في رواحكم, تهلاو في صحتكم, وما تنسوش الاشتراك في القناه اسفل الفيديو حتى يوصلكم الجديد, وتفعلوا الجرس تاني باش يوصلكم des notifications كي نحط des vidéos جداد. مع السلامه. With the dead bull like a matador. With the dead bull like a matador. Bull, bull, like a matador. With the dead bull like a matador. Cap and a stem, catch a wave on us. Take a shot, make a friend, just enjoy the moment. I'm Luke Skywalking on these haters. Celebrate every day like a birthday.